السلام عليكم مسلم. وصل لك المي ام مسلم؟ وصل. قوي زين؟ لا زين قوي. شو بالله؟ ها شو هذا المي اللي سحبتيه من الابي؟ اي سحبته من الابي. هسه هذا يكفيكم؟ اي يكفينا ورحمة الله. احسن من قبل؟ لا احسن من قبل. قبل شلون كنت المي؟ من الوادي ساعة بستوتة، ساعة من الوادي من بستوتة ترسون هذا التانكي؟ ايوه هذا. وهسه؟ هسه نعمة الحمد لله والشكر. يعني وصل لك مي؟ اي وصل لي مي. قبل كنت تنقلوه بستوتة المي؟ اي والله بستوتة. ساعة نطلب من واحد، ساعة بستوتة، شو عقلو. يعني هسه هذا المي اللي انت سحبتيه من الاب الرئيسي مالت المنطقة. ويوصل بقية البيت الحمامات والهذه؟ شو تقولين اللي تتبرعوا لك؟ شكرا لكم وجزاكم على الاهتمام، تشكرهم جميع للإتام السادة شوي يطول عمارة. ان شاء الله هذا ان شاء الله ثابت هذا الماي، هذا هاي الماي اللي وصلكم احسن ما كنتي. شلون؟ جعلنا بالحسين. ها. للسعبي وللي يشرب منه. هاي انت وجوارينكم بيها.